هلاو، السلام عليكم. عندي هاي بطاقتي، عادي اسحب من عندها فلوسي؟ حبيبي، اخذ بطاقتك وروح يلا، ما بيها فلوس. شنو وين؟ okay. موظف مال البنك قال لي انه ما عندك اي فلوس ببطاقتك، فرحم لي بطاقتي فلوس. okay، خلينا نبدي وناخذ جولة تفقدية على البنك حتى نعرف شلون ندخل ونشوف وين يخلون غراضهم، شنو يسوون. هنا كل شي ماكو. okay، شوف شنو الغراض اللي عندنا. سلاح جيبه، ما نقول لا. مسدس ما نقول لا. جنطة مو هسه. drill لا. ودرنفيس، طيب درنفيس. خلينا نجي نفتح هذا الباب. اي افتح. Oh no. Oh no. مع السلامة اخوي. شباب ما ادري اذيكم اني. هلو هلو حبيبي. شنو اسوي؟ لا ما ادري اضربها بطلقة. اخبط وايرات. okay يا حبيبي، غتي السنة يلا تعطل. هسه نعطل الكاميرات يشوفونا. خلينا نختل. وين طلع؟ oh no، ترى ما اريد شي بس فلوس. هاي شنو هاي؟ bye bye. اريد اذبح سلاح. عمو الشرطي والله ما له علاقة. شبيك؟ حبيبي وخر من وجهي، تعطيني بوسه؟ يا حبيبي والله تصعبون الامور. فلوس شنو هنا؟ لازم اروح اجيب الدرنفيس وارجع. نروح نجيب الدرنفيس. ادري عملية سرقة كاملة بس على الدرنفيس. اياته. okay نجي نفتح هذا المكان، ما اعرف ليش شكله مبين مهم. حبيبي بس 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 اوقف بس اوقف بس اوقف بس. بس يعني طولنا مجال، يعني واحد دا يبوق فلوس. ترموا طلاق. افتح افتح البواب، افتح البواب. wow، ما الهروب يعني اكيد ما يفيدني. نفتح هذا الباب. اذا تقولوا لي همي ودي هنا، همي ودي هناك، يعني بعد ما العب. يلا يلا افتح بس افتح. wow wow، طين درنفيس، طين درنفيس بسرعة، طين درنفيس. يا حبيبي اجاني بدرع. هو شنو؟ هو شنو؟ هو شنو؟ okay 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 بس اقف بس ما رخصتك. ابو الدرع ممكن توخر يا حبيبي. ايش نلعب؟ ابو الدرع والله طفل. ما العب. تعال حقني اذا بيك خير. درنفيس وين عفنا يا عتي؟ بس وخر وخر، ايش وخر وخر. باب ورانا، اعطيني درافيس. انت ترى ما تستحي، ما تشوف اذا اشتغل. يلا يجي احسن لك. درافيس. درافيس وين؟ قوم قوم قوم، لا منو اجى؟ بس درنفيس وين؟ oh no، بس اعطوني الدرنفيس، اعطوني اياه هذا اشوفه يا اخي. يلا بس افتح. رمز 314، بس افتح. okay، ها كارت مال خزنة جيبه. بس اوقف، سوي reload، اوقف اوقف اوقف. يلا bye bye. درنفيس افتح. اخ مسدود بالكهرباء. انت منين جيت يا عيني؟ بس قل مين. يعني لازم نعطل هاي البارة. كاميرات ليبان علينا. اي وشنو عيني عينيك جيت تعطلها؟ باتن بس طلع طلع طلقات ما عندي طلقات انا. حبيبي 2001 اجى ما العب. راح اموت. صاحوا علي اندرتيكر. منو هذه؟ اذا فتهم بدرنفيس لا تقول حيشكون بي، يعني انه انا واحد جايب درنفيس عادي، ما اشك بيه. ما هذا ما عندي درنفيس، ما عندي درنفيس، ما عندي. منو موظف الشهر؟ اسف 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 اسف. هلا بالضبط فيديو من لا عنف. اعطيني الاسلحه، اعطيني الدريل، ما اعرف شو اسوي بس جيبه ما تفيد. بس وقت بابا عوفوني، بس عوفني عوفني، ما العب وياك. كافي؟ ايش فيكم؟ ال drill وين؟ يا منو باق ال drill؟ وتعني عينك يعني تجي هنا توخر؟ بابا ال drill من؟ بس عوفوني بس عوفوني. يا رب بعنا ابن الشباك فززني. شباب مو حرب مو حرب مو هو بنك. بس اعطاني ايه. والله ابو الاحمر غير اكبر مساعد بالجريمه. شكرا. حلو عطلة كهرباء. حلو. هسه احتاج طلقات، احتاج ترنفيس. اريد اهرب. اوه rest rest. لا تقول اكو power box ثاني لازم اروح اعطله لان راح اتخبل. No, please، لا. قولوا لي هذا اخر باب. يا ربي، وين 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 وين؟ بسرعة درنفيس، بسرعة. كارت. كارت اشتغل. No, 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 no. لا لا لا، الكارت لا تغدرني. المدير طلع كارتك ما يشتغل، ترى صار محل وياك. بس لا لا لا، لا تشغل الضوء، لا تشغل الضوء. Okay، سلم علي. بس تعرف شغله شغله مو ترميم. لا، ماكوش لعب، ما متفقين هيك. انت ايش لابس؟ ما تموت يعني؟ انت ما تموت اكيد يعني. Okay. والله اعتقد المهمة الجاية انه تجيب الدرايل. شيل الخزن. وخر وخر ابو الدلع، وخر، ما خلقك، ما يعني صدق انت موافق ابد هسه. اوه، ما حد يرمي علي طلقة. يلا لا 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 لا. اوه، نازل سنة اثنين ابو الدرع، ما حكينا. طيب درع، طيب درع، والله عم درع، انت كلش مفيد. Okay. يا حبيبي، شنو هذا البنك الفقير؟ طين فلوس، طين. سيارتي. طين جنطة، جنطة افتحها، جنطة هنا، فلوس، طيني ذهب، بعد ذهب، بعد ذهب. اكو واحد ما اعرف كان يسوي حرامي وياي شباب، اكو حرامي ثاني غيري يعني، ما دا افتهم يعني، اكو واحد غيري يبوك بالغرض جاي يقص علي. Okay شباب، لهنا تكون نهاية الفيديو. بعد ما اشتغل هاي الشغلة التعبانة، واذا عجبكم الفيديو لا تنسون تكتبوا بالتعليقات. مع السلامة.